السلام عليكم، مساء الخير. اليوم راح أتكلم عن البيتكوين، خصوصا أن الآن تقريبا أتداول عند منطقة مهمة جدا. إن شاء الله راح أضع بعض النقاط المهمة سواء في الهبوط أو في الصعود بإذن الله. احنا عندنا ترند هنا، الترند عند القاع 6000، 6400. أيضا لو وضعنا أيضا ترند عند القاع السابق اللي هو 5400 مع ترند 6000 تقريبا متشابهة، ستكون متشابهة في المنطقة هذه، فتعتبر منطقة قوية. تحدثت عن المتوسط السنوي وقلت أنه تقريبا راح يكون مهم جدا عدم كسره. لاحظ هنا متوسط عند 6400 كان فيه هدوء وحذر وما كسر المتوسط، بعدين ارتفع مرة ثانية ورجع مرة ثانية. الآن نتداول عند منطقة أنا أشوف أنها منطقة حرجة جدا بالنسبة للمتوسط، إقفال اليومي تحتها وتأكيدها بشمعة أخرى اليوم التالي، سيكون الهبوط بقية بإذن الله. حتى لو طلع مرة ثانية وارتفع صعد فيكون صعوده قريب وسيهبط بقوة. طيب احنا عندنا الآن هنا ترند سفلي، عندنا ترند هنا المتوقع، السيناريو المتوقع انه راح يكون ارتفاع تقريبا ممكن يصل بشمعة يوم هنا، ولكن اقفال يومي سيكون فوق الترند ونصعد الى تقريبا انا قلت في القناة 800، 8800، 9000، عفوا 8600، 8800، وبعدها نهبط. اتوقع الهبوط هنا راح يكون في كسر حتى لو استكملنا التذبذب في المثلث، سيكون الهبوط المتوقع عند الخطوط الحمراء هذه زوايا الفيبو. لازلت أتوقع أنه كسر 6000 ممكن يأخذنا 50% تحت عند النقطة هذه 3600. طبعا وقتها إن شاء الله راح نحدث، لكن الخطوط هذه راح تكون مهمة جدا لو احترمها. سنحدث وقتها إن شاء الله. طبعا هي زوايا فيبو مع دعوم سابقة لأرقام قوية. أيضا عندنا الهبوط قد يكون في هذه المناطق. طبعا ممكن نشهد هنا هبوط تذبذب في المناطق هذه وعودة للترند لاختبار الكسر، وبعد الكسر إذا كان ناويين ينزلون إلى النقاط السفلية راح يكون نفس الطريقة في كل مرة، وقد يكون هبوط على طول هنا أو هبوط هنا أو هبوط هنا. طيب إذا بعد الهبوط بعد ما نصعد بإذن الله راح يكون عندنا نقطة مهمة جدا، أنا متأكد أن أغلب المحللين ما انتبهوا لها، اللي هي نقطة هنا عند الشمعة هذه. أنا الشمعة هذه تعني لي شيء كثير، عفوا الشمعة هذه لدخول السيولة فيها وخروج السيولة، فكانت شمعة مركزية ستتذبذب عندها أتوقع السعر، واختراق راح يكون شيء مهم جدا. يعني بإذن الله نهاية الاختراق، أو ممكن نقول بعد الصعود ان شاء الله اختراق المنطقة هذه باللون الاخضر، قد نواجه فيها تذبذب هنا، اختراقها باذن الله راح يعطينا باذن الله ان شاء الله موجة صاعدة حقيقية باذن الله. طيب، اذا صعدنا وين راح تكون الاهداف؟ وانا اتوقع انه الصعود راح يكون في مدة اقل من مدة الهبوط التي قضيناها من شهر تقريبا ديسمبر الى شهر 5 او شهر 6 حاليا طبعا، لكن ممكن نمتد الى شهر 6 7، شهر 6 او 7، ممكن نمتد الى شهر 8، وبعدها يبدا الصعود باذن الله. الصعود راح يكون لاهداف موجة ال Wolfe wave، Wolfe waves راح تكون باذن الله لو توقعنا انه في شهر ممكن ننتهي في شهر 6 هنا او 7 نقاع، راح يكون عندنا اول هدف باذن الله. طبعا انا راح اتكلم عن الاهداف بعد ما نخترق ال 21، عفوا ال 20 القمه السابقة، راح تكون عندنا ان شاء الله اول هدف اللي هو تقريبا هنا 27، وراح يكون لكل حادث حديث ان شاء الله راح نحدثها باذن الله. طبعا اتكلم عن الاهداف بعد ما نخترق القمم هذه طبعا كلها راح تكون اهداف، قمة ال 10,000، قمة 11,800، وهي تعتبر اقوى رقم اتوقع اختراقه هو اللي بيعطينا ان شاء الله موجه صاعده واضحة باذن الله. طبعا بعدها راح تجي النقاط المهمة ايضا عند 12,000، وعندنا تقريبا 15,000 و 17,020. الهدف اللي قلته 27 اتوقع ان شاء الله بعد اختراق ال 20,000، وانا اتوقع بحول الله وقوته ان الذهاب لهذه الارقام راح يكون سريع مخالف للمدة اللي قضيناها في الهبوط باذن الله. هذا كان كل شيء، اتمنى اللي يشوفون ان شاء الله الفيديو يسوون like و subscribe، وان شاء الله يتابعونا في القناة كريبتو مينا 1، وان شاء الله انتظروني في فيديو قادم بحول الله وقوته.